من تسألني وتقول لي أنا شلون أقدر أتجاوز الصدمة، أقول لك شلون، تقول لي شلون أقدر أتجاوز نعم الاكتئاب، شلون أقدر أتجاوز الحوادث اللي تصير في حياتي. تسمعني هالدقايق لو مالك خلق؟ شوف، خل أقول لك فد مسألة. بالحياة أكو جروح تتخيط، أكو جروح تقدر تخيطها تندمل، بس أكو جروح أبد ما تتخيط أبد. مثلا من تفقد أمك أو أبوك، هذا جرح يظل ملازمك إلى آخر حياتك. أنت لازم تربي نفسك على أنه خلي الجرح يبقى، بس أني أستأنف حياتي، أعيش حياتي، لا تعترض، لا تقاوم، أرجوك أرجوك. ترى مرات من تقاوم بعض الجروح تأذيك، الجرح يقوم يأذيك في 10. راح تقول لي شلون يعني أقاومه؟ من تقوم تفكر بيه، لا تفكر بيه، طلع من دماغك، خليه، اسمح له، اسمح له أن يموت. راح يبقى هو بقلبك الجرح، راح يبقى، لكن أنت راح ترجع تستأنف حياتك من جديد. اتذكر كلامي، أكو جرح ممكن أن تخيطه وتداويه، لكن أكو جروح ما تتخيط ولا تتداوى. لا تتعب نفسك، لا تجي تداوي جرح هو ما يتداوى أصلا أصلا. بقية وتجاوزه وكمل حياتك، استمر، لا توقف. Don't stop، don't stop، لا توقف، امشي. حياة بس توقف تاكلك تمزقك، بس إذا تظل مستمر راح توصل.